So then here we have the owl, this bird called owl. Owl يعني بومة. شو يعني owl يا تلاي؟ بومة، بومة. برافو تلاي. Please بنحكي بصوت واطي، okay؟ يلا استنى، يلا. Owl، بوم. Yes حمزة، owl يعني أو. Owl. Owl. علي صوتك. Owl، بومة. أيوة. Owl يعني بومة. Owl، owl، O W L، owl. Okay حلوين. Owl يعني بومة. البومة بتحب تطلع بالليل. Come out at night. The owl likes to come out at night. بتصحى، بتضلها صاحية بالليل، بتضلها صاحية بالليل. Okay، so متى بتحب تضلها صاحية جود؟ ال owl بتضلها صاحية؟ بدنا نصحي البومة بالليل. برافو. فبضلها طالعة، تطلع بالليل. بالليل. طب. برافو. ليش؟ So owl يعني ليش؟ Owl يعني بومة. يلا، the next bird, guys, parrot, parrot, parrot. Parrot يعني ببغاء. Parrot يعني ببغاء. Parrot يعني ببغاء. شو يعني يا رند parrot؟ Yes يا يزن. شو؟ ببغاء. ببغاء. ببغاء، برافو. Parrot، ببغاء. ببغاء. برافو. So جود، اقعد منيح. جود، ما تعمل هيك حركات، انتبه معي منيح please. النت، الشبكة ضعيفة، فما بدنا نضيع وقت الحصة. انتبه معي. So parrot يعني ببغاء. Parrot يا يزن يعني ببغاء. الببغاء بيقدر يعيد الحكي من ورانا، okay؟ لونه بكون أخضر، لونه green، وبيقدر يحكي. The parrot can talk. ولونه شو يا حلوين؟ لونه أخضر، لونه أخضر، green، and can talk, can talk. بيقدر يعيد الحكي من ورانا. شوفوا كيف له جناح اثنين، شوفوا كيف الطيور إلها أجنحة اثنين. So parrot يعني ببغاء. Parrot يعني ببغاء. Yeah. شوف the next bird, crow, crow, crow يعني غراب. شوفوا كيف أجنحته، غراب، crow. عيدوا من وراي، repeat after me: crow, crow, crow. Crow يعني غراب. الغراب لونه black، لونه black. So crow يعني غراب ولونه black. Crow يعني غراب ولونه black. Repeat after me. غراب يعني crow، لونه black، أسود. The next bird, guys, ostrich, ostrich, ostrich. Ostrich يعني نعامة. شوفوا كيف حجمها كتير كبير. عشان حجمها كتير كبير فما بتقدر تطير زي ال birds التانيين. So ostrich يعني نعامة وما بتقدر تطير، can't fly. The ostrich can't fly because it's so big. So ostrich so big, so can't fly, can't fly. Ostrich, ostrich. نعيدهم مع بعض كلنا، يلا، ال birds. Woodpecker, woodpecker يعني نقار الخشب. Duck يعني بطة. Peacock يعني طاووس. Owl يعني بومة. Parrot يعني ببغاء. Parrot يعني ببغاء. Crow يعني غراب. Crow يعني غراب. Ostrich يعني نعامة. Ostrich يعني نعامة. نعامة حجمها كتير كبير، so big، عشان هيك ما بتقدر تطير. ال crow لونه أسود، black، لونه black. Parrot لونه أخضر وبيقدر يعيد الحكي من ورانا. ال owl بيطلع بالليل، بضل صاحي بالليل، البومة. والطاووس like the rain وألوانه كتير كتير حلوة وإله جناح كتير كبير. وال duck بتحب تسبح بالمي، like to swim. وال woodpecker بعيش على جذع الشجرة in a tree trunk. That's all for today, guys. أعطيتكم أنا الإجابات، يعني إنه I come out at night، فبتوصلوهم مثل هيك على كتابكم. Thank you so much, guys. وصفحة 48 ما تنسوا إنكم تعملوا circle، تعملوا دائرة على ال birds. Circle the birds in the pictures, okay, or on this page. صفحة 48. Thank you so much, guys, for listening. I'm sorry، النت اليوم كان الشبكة كانت ضعيفة، ف I'm so sorry. Have a nice weekend, guys, and I love you so much. بحبكم كتير كتير. Bye يا حلوين.